شوفوا واش صابوا في المزبلة. شمس المعارف. هذا يستحضر به الجنة، زيدك ما توشيش. هادو دراري كون يقراو هذا الكتاب صفحة برك حياتهم تتقلب بيهم بالعائلة تاعهم. هذا الكتاب تاع إبليس اللي اسمه شمس المعارف. قريت منه شي حاجة. واش عرفتي شنو درتي يا ولدي ولا لا؟ راه اللحظة اللي قريتي فيها الحروف الاولى من هذا الكتاب كتكون سينيتي على حياتك بالموت. هذا الكتاب اسمه شمس المعارف، كتبه واحد السحار جزائري اللي كان أخطر ساحر في العالم. وهذا الكتاب ما كتبوش سحار وحده، نقلوا وملاهولو ابليس. هذا الكتاب كي تفتحوه راك راح تصيب فيه غير طلاسم تاع السحر، وفيه اشكال تاع الجن الحقيقيين واسمائهم واسماء ملوك الجن وحتى اولادهم. كاين بزاف ناس فضوليين وحتى فنانين كي قراو الصفحة الاولى برك قالوا ما جازتش 24 ساعة حتى حياتنا تقلبت. هذا السحار اللي رمى هذا الكتاب في المزبله يكون من اقوى السحاره، على خاطرش هذا الكتاب يخليك تتعامل مع ملوك الجن. اللي عجبني في هذا الفيديو انه هادوك دراري صغار اللي صابوا هذا الكتاب صح قالوا ما توشيش وما تفتحوش.